اخ جاسم بمشواره اللي ابدعنا فيه الحقيقه. مشكور يا ابو عبد الله. طبعا انت قلت هالكلام، انا قلت كنت اتمتع بعد ما اعتزلت، انا اشوفك تلعب واتمتع فعلا باهدافك واسلوبك وطريقه لعبك اللي اثرت الساحه الخليجيه، وانا اعتقد اذا كان في بيليه بالخليج فهو انت بيليه الخليجي يا ابو عبد الله. وانا اعتقد طبعا انت ابد هذا كله يعني تساءل ابو سامي رد. اول شيء انت جبتها على الجرح. نعم. انا نصراوي من زمان. نعم. انا حبيت نادي النصر مثل ما حبيت نادي القادسيه عشان جاسم يعقوب، انا حبيت نادي النصر عشان ماجد عبد الله. ماجد عبد الله وايام حسين الجمعان وفهد الهريفي. نعم. وهذا الكوكب من النجوم. صحيح. ويكفي يلبسون نفس اللون، فصراحه احبهم. انت طلعت على اللون انت. فانا اذكر ماجد عبد الله لما لعب، اذكر مع منتخب الخليج مع هامبورغ. نعم. جاسم يعقوب لعب باص حق ماجد عبد الله، تعادلنا 5-5. 5-5 صحيح. هاي اذكر كني اشوفها، فاشوف ماجد عبد الله شلون قعد الحارس، قعده وحط الجول. نعم. وهو مشهور ماجد شلون بالمراوغه وبالهيد، فماجد ما شاء الله عليه يعني انا حبيته لاني اعشق نجوم العصر الذهبي. نعم. فماجد كان يملك المراوغه من فتحي، ويملك السكيلز والمهاره من فيصل الدخيل، ويملك من جاسم يعقوب طقه التهديف. نعم. فماجد كان اول ان وان يعني. نعم. فيعني ماجد انا صراحه يعني مثل مسلسل كابتن ماجد، فهو صدق هو صدق كابتن ماجد. فانا حبيت نادي النصر عشان ماجد عبد الله صراحه. نعم. يعني مو نعم. نعم. وحبيت جاي تتكلم يا ماجد عبد الله هنا على خط احمر. شوف اول الامير عبد الرحمن بن سعود خط احمر، لا احد ما يقبل الكلام. شوف احنا محايدين في الطرح اولا واخيرا، هنا راي وهنا راي، هنا شهود. ليش نوصل لهذا الموضوع؟ يا اخي اسطوره لن تتكرر، لن تتكرر. كاساسي انت مش قادر ولا مهاجم عندك يجيب جول. اقول لك حاجه، ماجد عبد الله يجيب لك 84. ماجد عبد الله هذا الدعيع يسمعني. ماجد عبد الله عرض عليه من الشيخ عبد الله بن زايد آل نهيان وزير خارجيه دوله الامارات الان بحضوري في الامارات في اعتزال عدنان الطلياني، عرض عليه من الشيخ عبد الله بن زايد ومن الشيخ محمد بن زايد اقامه مهرجان اعتزاله بالامارات بالتكلفه اللي يبغاها، قال لا بيكرموني ديرتي. هذا انا حاضرها واول مره اقولها. يشكرون على موقفهم، وما هي غريبه على عيال زايد مثل ما هي غريبه على ال سعود. يا اخي ماجد يعني يتعمل في كذا والله العظيم. خلاص انت قول ماجد عبد الله وكفى. لو ما له حقوق يستاهل حقوق، لو ما له شيء يا اخي. هذه قضيه ان له وما له، احنا ما لنا خص. والله لو فتحوها من باب تكريم من الجمهور السعودي لماجد عبد الله على تاريخه، سيلقى اعظم حفل تاريخي على مر التاريخ لماجد عبد الله. يا اخي ماجد وش تبغى نقول؟ خلاص قول ماجد وبس. دعيع متى اعتزالك انت؟ راحتك المحدودة، نجمك الأول في السعودية، النجم الأول اللي تقول شئنا ما أبينا، هذا رقم واحد. أبو عبد الله يعني أنت لو تجيب واحد جاهل يمكن ما يعرف شيء تقول له من أحسن لاعب مر على الكرة السعودية ولا السعودية، بيقول لك ماجد عبد الله. هذه ما يبي له طقة عصا. يجي هناك في لاعبين كثير، لكن ماجد يجي صراحة في يغرد حارس السد. لكن في ناس صراحة خدموا، ما تقدر انك يعني تقول ما في يعني اساطير، لكن ماجد اسطوره ولاعب يعني الكل بيعترف فيه انه من الناس اللي يعني يقف على الهرم الكره السعوديه والخليجيه والعربيه ككل. كثير. وطبعا خير من خدم الكره السعوديه هو ماجد عبد الله. انا في وجهه نظري الشباب حبيت الشباب صراحه. جميل. ولكن انا من المغرمين بماجد عبد الله، واحب ماجد عبد الله. ماجد عبد الله انا احب ماجد عبد الله، واعتبره هذه ظاهرة لن تتكرر في السعودية. أنا أتكلم على مستوى رؤوس الحربة، لن تتكرر. وماجد عبد الله أنا أعتبره من الظواهر النادرة التي استطاع نادي أن يبني مدرج كبير جدا، اللي هو ماجد عبد الله. هذا صعب جدا يحققها أي لاعب، يعني صعب جدا أن يبنى مدرج على لاعب. سواها ماجد، معادلة صعبة جدا. نعمل الهدافين في الدوري السعودي. في مهاجم جاء افضل من ماجد؟ لا نحن اي ولا لا خل؟ لا ما في. في لاعب اسد جاء افضل من يوسف مين؟ نيان. لا شوف انا انت دحين تلخبط الامور. ليش؟ لا في ظواهر. ماجد عبد الله ظاهر، حطه على جنب. وكل من اتى من مهاجمين، كل من اتى في السابق من الاول
من ما أنشئت الكرة في المملكة العربية السعودية إلى اليوم هذا. يوم كانت عليهم كرة جبس. جبس وكانت يعني شراريب الله يسلمك. فكل من أتى من قبل ماجد عبد الله ومن بعد ماجد عبد الله يظل ماجد عبد الله هو فوق وكلهم تحت ماجد عبد الله. وهذا ينطبق على يوسف. هذا ينطبق على يوسف. الموجودين هنا طبعا الهدف من خلال هذه النقطة طبعا ما هو حرادك لأني عارف رأيك أنا، لكن الهدف من انه الى متى يعني نظل مرتبطين بمثل هذه الامور؟ سامي ماجد حتى ابو نواف في يوم من الايام ربما استفز رايه على الهواء كثير من الناس عندما سئل عن ماجد وسامي قال ايش جاب اللي جاب؟ والله شوف كلهم لا، حتى اعتبرت انا زلة لسان على ابو نواف. لا كلهم من هذا نجم وهذا نجم، كلهم نجوم. يجب عندما نتحدث لا هو رايي ما هو زلة. لا هو كلهم نجوم. مو زلة لسان. هم كلهم انا نجوم. قلت زلة لسان لادراك ان فوزي خياط الواعي لا يمكن مثلا يقول ايجاب اللي جاب. الوعي دائما يقودك الى قول الحقيقه، وهذه هي الحقيقه. نعم برايك؟ بالتاكيد. ايجاب اللي جاب حقيقه؟ بالتاكيد ابو نواف يعني لا انت تستطيع. استاذنا ابو نواف ماشي، لكن لا تستطيع ان تقيس ترسانة المهارات عند ماجد بأي لاعب. أنا خلافنا مو عند الترسانة، خلافي عند المصطلح أو المفرد جاب اللي جاب. يعني أنا ما برد هنا على سامي، ما بقول لسامي ولا لعشاق سامي الواعيين، أنا بقول للناس اللي هي نزلت هبطت بالهذا وتحاول أن تقارن ليه؟ يعني الآن شفت الحرب الشعواء اللي بين المصريين الأشقاء على بين الأهلي والزمالك. نعم. لكن أنت لو سألت أي واحد منهم إيه رأيك في الخطيب؟ يقول لك ده أحسن مهاجم شاهدته الدول العربية، ده كذا ده كذا. إذا لا تسلب الناس. حتى حسام حسن برضه عندما تسأل عن حسام يقول لك من أفضل مهاجم. نعم. بس ما يقولوا الجاب أو فاروق جعفر. بس ما يقولوا الجاب اللي جاب. هذه حقتي أنا. أنا أعتقد عن رأيك خليني أقول لك واحد إذا تعبر هو صادق. يعني غراب إلى اليوم. أيوة. سعيد غراب لم يأتي لاعب في مستواه. هذا رأي برضه يحترم. هذا رأي لما تعبر يا أبو فيصل. ناس يقولوا ماجد، ناس يقولوا لا سامي الجابر لا استحالة يكون في مستوى الاثنين دول. لا. يا ويلي. يعني خلينا نكون واقعيين. انما سعيد غراب لاعب الله خلقه. أنا أعتقد إنه العكس، استحالة إنه الاثنين هذول يجوا زي سامي. انجازات وتاريخ. لا صحيح. انا اقول صحيح. انا لي راي اخر ثالث، انا لي راي ثالث. نعم. ما اعتقد ماجد عبد الله لا في الماضي والى حال التاريخ، ولا اعتقد في المنظور الا ان شاء الله تعالى ما هو بكثير على الله انه يجي مثل ماجد عبد الله. كل واحد حر برايه. لا شك جعل للزمان، لكن حقيقه يمكن ماجد عبد الله لو في كل حلقه من حلقات الملعب 10 اهداف لموسمين قادمين برنامج الملعب ما يكفيه. ماجد عبد الله لاعب، وبالذات في الاهداف الخرافيه اللي تكون يعني بعيده المدى. يعني احنا نتذكر احنا كان سموه في سحابه الملز في الهدف اللي كان طبعا راح شاف عماير الملز كلها. طبعا احنا يعني نتكلم على اسطوره ولاعب كبير، وانا اعتقد انه الكره السعوديه لم تنجب لاعب مثل ماجد عبد الله الا سعيد غراب. سعيد غراب يمكن يكون يضاهي ماجد عبد الله، ولكن ماجد عبد الله هداف ولاعب يعني حقق نجاحات مع المنتخب في زمن كان المنتخبات السعوديه ايام سعيد غراب كانت طبعا مشاركات قليله جدا جدا. نعم. انا اعتقد ماجد عبد الله هو اسطوره الكره السعوديه بلا جدال، وهو في اسطوره في السعوديه كره قدم ولا اسطورتين ولا ثلاث ولا؟ جواب مختصر. في يعني اكثر من اسطوره؟ في اسطوره، ولكن في اسطوره في القمه وفي اسطوره في المرتبه مين الاسطوره اللي في القمه؟ ماجد. واعتقد انهم ظلموا هذول النجوم اللي هو ماجد هذا لما تجي تقارن سامي بماجد ما يصير، يعني هذا كلام ما يصلح. مين يقارن واحد لاعب عالمي مثل ماجد بسامي؟ مع احترامنا لسامي والهلالي، سامي يعني كويس ولعب بس ما هو ماجد شيء مهم. دافع هذا الكلام استاذ داود، دافع هذا الكلام في الجزئيه الاخيره. هو ردة فعل على حديث سامي الجابر في برنامج هلا هو اللي دفعك تقول انه لا يقارن، ولا هذه وجهة نظرك قبل وبعد؟ لا وجهة نظري انا مستضيف ماجد في الاذاعه لاني مؤمن انه نجم البلد، بس لان الاعلام الهلالي اللي مسويه المقارنه اللي تقارن دائما